بس يا دي كفايه بس يا دي كفايه صداع كفايه خرب بيتك كخ يا كخ كخك ده ايه القرف ده كوكو ايوه صح دي كوكو كوكو عاوز كوكو اديله كوكو يعني من عيني كوكو دي يا دي كوكو بتاعتي انا كوكو دي دي كوكو الكبير يعني كوكو دي ملك الصالح بيه كوكو دي حرام يا كبير اديها له يا ما دي زي دي يا كوكو دي اها اها كل دي ماما اتجننت بيوكلك يا كبير بيوكلك بتشكر يا حبيبي باكل لوحدي كل انت عشان تكبر يلا كل شطورة شايف كيف احسن اخواتك يا مت بالراحة يا كبير انت هتعمل عقلك بعقله هو جدك انت حتجننين انت كمان ده خلفني معلش يا كبير الدكتور قال لازم ناخده على جد عقله انسيسوه انسيسوه يا كبير ولا يتنكس خلاص يا حبيبي خلاص حقك علي يا خلاص عاد الكبير ده زين الكبير عفش لا زين عفش زين الكبير عفش شوفينك حل فيه الطفعيه يا ما تاخد الوك يلا كل مام اقول لك غني له يا كبير غني له غني لي يا هتير انت يلا يلا غني معاي هم المم يا روحي يلا جايبه لك نم كل واكبر لي يا روحي يلا هم المم هم المم مبسوط يا حبيبي جس القبضتين المدمرتين تضربني ليه يا مازنجر؟ ده انا بحبك انت ابو الغضب وجاي عشان تدمر المدينه ابدا مش هخليك تدمرها اتفضل القهوه يا كبير ها ايه الاخبار النهارده الاخبار زي الزفت هو الواد فزع مش هياجي عشان ياخده يديله الحقنه انا عارف عوق ليه الواد ده بعت له من بدري هدمك يا ابو الغضب ماشي ماشي اشرب القهوه وديك تدمرني طب وبعدين يا كبير ده اديه اسبوع على الحال ده هو هيفضل يديه على طول ولا ايه تفي من بقك يا ولية يفضل يديه على طول كيف ده اللي قربت احصله بعد الشر عليك روق دمك واشرب قهوتك وان شاء الله ربنا هيشفيه ويريحنا امين يا رب العالمين بو العاصفه شيله من قدامي يا هديه ماشي شيله من قدامي ماشي تعال يا مازنجر تعال يا حبيبي تعال ملك الصالح بابو الغضب اقول لك تعال ندمر المزدوج في المطبخ تعال هيا بنا بلا ماخده يا كبير بلا ماخده بلا ماخده يا كبير امن جنابك اتاخرت ليه يا جلوس الطين ده مازنجر خارب الدنيا في الدوار يمين بالله اول ما جنابك بعت لي انا جيت طوالي طب شوف هتتنيل تعمل ايه مع جابر ده امن جنابك مازنجر يا مازنجر تعال يا مازنجر خابر مدام افروديت والدكتور مفيد قلبين عليك الدنيا ومنتظرينك كلاتهم في المختبر صح امال ايه اروح لهم استنى بس هتروح على فين انا كده كده رايح اخدك معايا نولي صباحينا في الطريق طب اركب وراي ايوه امال ايه دش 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 ايوه بطل مازنجر الملتحم الجبار ايه دش الكوكب العربيجي اشرف اشرف في ايه يا فزاع ايه ما تلعبش بعيد يا مازنجر ايه الله يخرب بيتك ما رحتش الارض كيف ما قلت لك ليه واه اديني رايح طب يلا روح امي بسرعه الكبير هيستعوجنا وهيطين عيشتنا هو عامل ايه بيقف على السور بيعمل ايه يا نهار ازرق مازنجر الجبار يطير الطيران الصاروخي عم جابر عم جابر يا عم جابر يا عم جابر انت زين يعني فين انت كويس روح انت يا اشرف روح انت على الارض كيف ما قلت لك لحسن الكبير ياخد خبر اوعاك تجيب له سينا بايته حاجه ماشي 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 سلامتك يا عم مازنجر مع
معلش معلش الوجعة كانت قوية شويتين يا عم مازنجر. مازنجر ايه يا ده مقبول انت؟ اهديه انت خفيت ولا ايه؟ خفيت من ايه؟ لا يعني ما انتش فاكر؟ انا اخر حاجة فاكرها ايه؟ لما كنت واقف على السلم ايه؟ والكبير زقني ووقعت. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا كبير، حسبي الله ونعم الوكيل. قوم انت من ساعتها عادي يا عم جابر، بقيت كل يوم تصحى لنا بحاله، يوم تعمل لنا عيل صغير، ويوم تعمل لنا عم مازنجر، ولا فكر يوم لما عملت لنا كابتن ماجد. انا كنت متخربط الخربطه دي كلها. ايوه يا عم جابر. ما مش هيجيبها البر الكبير ده غير لما يقطع خبري، حسبي الله ونعم الوكيل. لا يا عم جابر، امنت الله امنت الله، الكبير كان متاثر قوي من اللي حصل لك ده، وكان حنين معاك على الاخر وانت مرضان. حنين معاي؟ ايه كيف؟ كان حيسيسك ويدلعك وانت كنت مبهدل اخر بهدله. انا كنت مبهدل الكبير؟ ايوه، امال ايه، هو كان مستحملك اخر استحمال. بس ألف بركة يا عم جابر إنك رجعت لنا بالسلامة. جابر مين يا ولا؟ مين جابر ده؟ هي اشتغلت تاني ولا إيه؟ أمال أنت مين دلوق؟ أنا الكبير قوي. إيه حصلت الكبير قوي؟ أنت جنيت؟ إيه اللي بتقوله ده يا كبير؟ أنت نسيت الدكتور قال إيه؟ أنت قلت إيه يا دي أنت ياد؟ ما قلتش حد. لا، قلت إني اتجنيت. قلت على نفسي إني اتجنيت، أنا بحب أقول على نفسي إني اتجنيت، ما قدرت أقول عليك حاجة، أنت كبير قوي. طب إدري، روح هات لي الصابون بتاعي من تحت الدولاب. هجيبه لك أنا يابا. لا يا هدية، أنا بكلمه هو، يلا يا طحش. عشان خاطري. غور. بتعمل ايه يا ياد؟ وانا هلبس الصابون حالي ولا ايه؟ وانت عاوزني اعمل لك ايه؟ اشيلك البسك الصابون؟ تعال قلعني البلغه ولبسني الصابون. معلش يا كبير، هو ما خبرش بيعمل ايه؟ فز يلا. اي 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 عورت. قوم امشي. غور غور، مش عايز منك حاجه. بتصغر لي كده ليه؟ ما تيجي تديني قلمين احسن. يا ريت. بتقول ايه؟ ما بقولش حاجه. طب يلا غور امشي. تهديه. انا رايح مشوار، رايح مشوار بدل ما اصور قتيل الليله دي. وانت يا بنت يا هديه. نعم يابا. اعملي لي كوبايه شاي اروق بيها دمي بدل اللي عكرهولي الطحش ده. حاضر. ولا اقول لك ما تعملي لي كوبايه عصير؟ حاضر يابا. ولا احسن يعني تعملي لي طاجن رز معمر وحطي لي عليه وزه وكوبايه عصير. من عينيا يابا. والله وبقيت كبير قوي يا جابر. انا خلاص ما عدتش قادر استحمل رزالته وقله ادبه. هنعمل ايه يعني يا كبير؟ ما هو انت بس لو ما كنتش قفلت مخك ورميته من فوق السلم ما كانش حصل اللي حصل. يا ريتك كان راح وخلصنا بدل الذل اللي هو ذلله لنا ده. حرام عليك يا كبير، بعد الشر. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. انا اللي ما فهموشي، ايش معنى الكبير قوي اللي قافش فيه ايدينا يمين؟ ما هو كان كل ساعه بحاله، ايه اللي جرى له؟ ايه كبير. نعم. عندي موضوع عاوز اقول لجنابك عليه. مش وقت تفاهه يا فزاع، مواضيعك كلها تافهه. لا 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 لا، موضوع مهم. نعم. ديك النهار وانا رايح المستوصف مع السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايه يا ياض يا حلوف، انت ما بتردش السلام ليه؟ ردين. لما ترد بعدك ده تعلي صوتك عشان اسمعك. ومالك قاعد من قاسك ده؟ قوم فز، انت واد ما عندكش ربايه، فز قوم. زيك مسكين يا زلمه. بتبرطن بتقول ايه؟ لا بغني غنيه في سري، انما للصبر حدود. ومالك يا واد لو بوزك كده؟ افردوا افردوا الاسفخ القف افردهولك. تصفخ مين كف؟ وكمان بترد عليا ناقص؟ انا هربيك الفزاع. ايه؟ لفين الخزرانه اللي في يدك دي؟ ارجع ارجع. هات
قدامي على الأوضة. ليه؟ هابطك. هي حصلت. خلاص يا بوي عشان خاطري سامح المرة دي. ما حدش له صالح. ولدي وبربيه. هو ما هيعملش كده تاني، هو حرم خلاص. مش انت حرمت؟ قول له انا اسف. اسف اسف ايه يا جاموسه؟ انت هتعمل عمر رجل الخرفان ده؟ شفتي؟ مش بقول لك ده ناقص ربايه وانا حربيه. اسمع يا راجل، انت راجل كبير، ما تخلينيش اتغاب عليك. تتغاب على مين يا كلمة؟ يا وجع طينه يا مره. أحب على يدك يا كبير، ما تقتلوش، هو ما داريش بيعمل إيه. قلبي ولدي بيدق فيه، قلبي وربي غضبانين عليك ليوم القيامة. فزاع، خدوا على قطه يا فزاع السعادة. معلش يا كبير، هو ما كبير يا كبير يا كبير يا مراري. رايح فين يا كبير؟ هقتله. هتقتل مين يا كبير؟ حرام عليك. تتعبيش نفسك يا هدية، هقتله يعني هقتله. يا كبير ده راجل كبير وعيان ومعرفش هو بيعمل ايه. هقتله بعدين نتفاهم. يا كبير استعيذ بالله من الشيطان الرجيم، ده الشيطان ما بيخشش للواحد غير وهو مخنوق زيك كده. صدقي معاك حق، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، برضك هقتله. يا كبير يا كبير ورحمة أبوك ما تربسش دماغك. شوف يا هدية، أنا صابر وساكت كل ده عشان أنا السبب في اللي حصل، لكن خلاص زمن السكوت عدى وفات. غوري من قدامي دلوقتي يا هدية، لا طخك أنت الأخرة. غوري. يا كبير ما كملت لكش الموضوع. بس ما نكسلت فات. شوف أدخل دقيقة أطخ عم جابر وأرجع لك تاني. ما هو الموضوع بخصوص عمي جابر. قول. أنا خايف لا تكون حالته اتدهورت ومفكر نفسه الكبير قوي بسبب الوجعة التانية اللي وجعها معايا وإحنا رايحين. وجعة تانية؟ لا، احكي لي من الأول وعلى رواق. خبر إيه يا هات؟ أنت جاي تتحجب على أبوك ولا إيه؟ العفو يا ابوي، انا كنت عاوز اخذ مشورتك في حدوته صغيره قدك ده. دلوقتي انا اعرف راجل مجنون وقع على نفخه عقله رجع له تاني، وعرف اني كنت مستحمله ومستحمل بلاوي وحاطط البلغه في خشمي عشان حاسس بالذنب في اللي حصل له، وقام ساق فيها ضربني بالقلم قدام الناس، ضربني انا بالقلم. قل لي يا ابوي، رجل زي ده أكله كيف؟ فزاع، الله يخرب بيتك يا فزاع. فزاع ما شاء الله الذاكرة رجع التاني. ها قل لي عاد، أنت مين؟ أنا خدمك جابر يا كبير. شاهد على روحك يا جابر. أحب على يدك يا كبير، أنا كنت بهزر معاك. تهزر معاي؟ تقوم تضربني بالقلم قدام مرتي وفزاع؟ غلطان غلطان يا كبير، والغلط ركبني من ساس الراسي، بس أحب على رجلك. ما تقتلنيش يا كبير، ما تقتلنيش يا كبير، ما تقتلنيش. شوف يا جابر، أنا لا هقتلك ولا هقطع عيشك، عشان أنا لو قتلتك أبقى حمار. أنا هعمل معاك الألعن، أنت هتلازمني لحد ما ربنا ياخدك ياخدني. وقفت ليه يا جابر؟ تعبت يا كبير، نفس انقطع. لا شد حيلك يا مازنجر، شد حيلك، لسه قدامنا شغل كتير. شوف عاوزك بعد ما تاخذ الشوالات دي تحطها هناك ترجع ترجعها تاني. تاني يا كبير؟ امال، عشان تلحق تطلعهم فوق السطوح قبل النهار ما يروح. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. بقول لك يا جابر، خدامك يا كبير. وانت شغالك ده عاوزك تغني لي الغنيه اللي بحبها تطلع من بقك زي العسل. هم المم يا روحي، هم المم،
هم المم يا روحي، هم المم، هم المم. حسبي الله ونعم الوكيل.